خاصك ديما ال gourmette محطوطة فيها. مزيانين. بحال هذيك، بحال ديال القمح. الحامض كاين اللي في ديك. لا، زعما. ديك الحامض. بحال ما انا كنبقى. خليها غنرجع نضرب الدورة. السلام عليكم. ابتسام، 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 لا، فين هي ابتسام؟ وديك وديك تشوف اللي قلتي، هذيك اللبسه ديال هكا تكون قصيره. شوفي شحال زوينه كيشوف. انا غنبغيتها ولكن ماما تقول لي لا ما تشريهاش بزاف. الا كان عندك غرم هذاك كنقصو بزاف. ماما. كدير لهم اشهار. ماما. زكاية كوطر زكاية، حيدهم، حيد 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 حيد. وي كوثر، ايديك عندك. وغتشوف البيج ثاني، البيج ديالهم هما ديال اللي ماما. بغيت لي بحال هذا. بلاتي نشوف نختار لك. ديال الدراري هادي نزلت. بحال هذه 36. بلاتي تشوف ماما واش غتشري عليك. OK، bye bye. هي ماما بغيت هلا ناضين، هاد عريسات. ناضي الثمن ما ناضي. هلا ناضين. هي درت لهم بيدي. صافي هادو، وانتي عندك الثالث. الا كان غادي نرجعو هاد. بيجامه 600، بيجامه 600، قلبوا 600، ريكلم 600، بيجامه العريضه. نجيب لي بحال هاد. بيجامه العريضه، بيجامه الوافيه، قلبوا 30 درهم 600. باش نجيبو دورة في السوق ديال الداخل ولا نخرجو؟ انت وريضه. راسي تسحب صوري صوري. شريت. زومي زومي زومي. انا وريضه. 5 دريمات العيالات، 5 دريمات، 5 دريمات، كلشي 100 وكلشي 100 العيالات، و5 دريمات. اي بلا تركي تاعنا 100 درهم وكلشي. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم فيديو حول جولة في سوق اكادير. سوق اكادير المعروف بالاثمنه تاعو الزوينة واللباس تاعو اللي ديما كيكون top ديال ال top. بالنسبة اليوم شاركت معكم المشتريات تاعي وكذلك الجولة اللي درنا في السوق. مشينا وشفنا الاثمنه تاع الذهب، شفنا دوك الورد داك كيكون، كشنا الاواني ديال المطبخ، كلشي جا زوين صراحة، كلشي زوين، كلشي على حقه وطريقه. داكشي علاش اليوم جيت نشارك معكم المشتريات تاعي. شريت هنا جوج بيجامات لي زوينين مريحين ديال الناس كيعجبهم يلبسوا حتى في الدار. بيجامات لي مزيانين ما كيخليوكش تحس بالصهد اولا بديك السخونيه ديال الصيف، مزيان للصيف صراحة. بالنسبة كذلك شريت 3 تاع الفوطات، هادو راه ب5 دراهم الوحدة، شريت 3. وهاد الثانيين هادو مزيانين الناس كيعجبهم يمسحوا يديهم بعد ما يغسلوا يديهم بالماء، يعجبهم يمسحوا بهم راه مزيانين. هادو الثانيين شريتهم ب10 دراهم الوحدة، راه مزيانين الصراحة. كذلك شريت هاد السبرديله، هذه هي اللي خرجت في هاد الايام عندنا في اكادير، السبرديله اللي زوينة simple ومزيانه للمدرسة lipstick. شريت هاد السبرديله هادي ب150 درهم. كذلك هنا شريت هاد ديفرا، هذا papier ديال papier cuisiner مزيان. وشريت هاد الشابو هذا لاختي الصغيرة اروى ب25 درهم. كذلك شرينا هاد المحفظة البيان، اختي المتوسطة كتقرا في الرابع، شرينا مزيانه هاد المحفظة المدرسة صحيحه وما كتدخلش الماء من الوسط كيف ما تشوفوا معايا، راه فيها واحد سميتو لداخل ما كيدخلش الماء. بالنسبة للشتا من هنا للشتا مزيانه الدراري الصغار، فيها بزاف تاع الجيوب على حساب كل الدراري الصغار كيعجبهم نديروا بزاف تاع الحوايج في المحافظ تاعهم، قرعه الماء، ال goûter والادوات داكشي كلهم كيعجبهم يهزلوا كل حاجة بطريقة. هذه هي المحفظة كيف ما كتشوفوا معايا من الداخل، راه زوينة مزيانه وصحيحه، كاع ما كتهز في كاع ما كتعيي في الهزان. كيجي معاه هاد النونوس هذا cadeau كيلصقوه اكثرية البنات في المحفظة اللور. بالنسبة ليا بغات غير تاخذوه بحال هكا تعود تحطو معاها وصافي. هاد المحفظة هادي شريتها ب175 درهم. دابا ندوزو للمشتريات ديال اللبس. هذا السروال هذا sportif مزيان للدراري اللي كيعجبهم يلبسوا شي حاجة هكا واسعة وزوينه. هادو المشتريات تاعي انا، بحال هاد السروال هادو هما اللي خرجوا دابا. شريت هاد السروال هذا بالبيج، السروال اللي زوين وواسع ما كيخليش داك الصهد تاع الصيف. وكذلك هاد ال top هذا، ال top اللي تا هو بالبيج كيجي مع السروال لون واحد. هاد ال top هادو راه مزيانين، هادو كيديروا 50 درهم الواحد، كيكونوا بالالوان. انا شريت جوج هنايا، هذا اللي بالبيج وواحد بالابيض، والسروال شريته ب100 درهم. qualité تاع التريكو مزيانه، كيتجبد ما كيخليش الصهد. بالنسبة للصيف هذا ديما كيكون الصهد، ديما خصكم تشريو شي حاجة تكون مزيانه ما تجيبش لكم الصهد وتكونوا مرتاحين فيها. بالنسبة لهادو راه كيعطوك واحد الراحة اللي زوينة عادي. كذلك شريت هاد السبرديله هادي sportive تاع New Balance، كيعجبوني انا. بالنسبة ليا كيعجبوني السبرديل كيكونوا simple. بالنسبة لهاد الصايه هادي شريتها ب75 درهم، هي واحد top ابيض شاتها باين كيعجبوها بحال هادو. كذلك هنا شريت واحد الزيوفات مزيانين للراس، بالنسبة للدراري اللي كيعجبهم الصالات وكيبقاو يطيحوا ليهم الزيوفات مزيانين كيبقاو شادين ما كيتحركوش. هادو شريتهم على حساب الصلاة نهار الجمعة وجميع الايام، خصوصا نهار الجمعة كيعجبنا نمشيو للجامع ونصليو فيه. شريت هذا اللي بالبيض وهذا اللي بالاسود اسود. هاد البوندوات شريتهم الاروى اختي الصغيرة، هاد ال bandeau وبعض الفيلولات وهاد لاستيكات ديال الشعر البنات الصغيورين. حتى هنا يكون سال الفيديو تاعنا، متنساوش تشتركوا وديروا لنا like واشتراك. كنت شاركت معكم المشتريات تاعي وشكرا لكم بزاف.